القعده دي كانت في الكويت في مكتب. الدنيا كانت هاديه خالص لغايه دلوقتي مش قادر انساها. شخص شكله قاعد هادي ورزين لدرجه ما تحسش ان في عنده اي مشكله، واول جمله قالها لي احنا شغالين كويس بس مش عارفين ليه مش بنكبر. الجمله دي لوحدها كانت انذار خطر كبير قوي. فتحت كل الشيتس بتاعتهم وقعدت ان انا اتفرج واذاكر. الارقام كانت هاديه بس اليرتنج جدا، ارقام حقيقيه. 28000 دينار مصروفات في السنه، اعلانات شغاله، محتوى بينزل، اي بيطلع افكار، ولكن النتيجه نمو صفر، مش خساره واضحه ولا ربح واضح، في ركود، في ريسيجن، وده اخطر من الخساره خصوصا في الكويت. المشكله كانت انهم فاكرين انه الهدوء اللي هم فيه ده امان. قالوا لي والله السوق الكويتي كله كده، الناس مش بتشتري بسرعه. بس انا رديت بسرعه وقلت ولا هم كمان بيشتروا من الناس اللي هم مش عارفينها. هم كانوا بيسوقوا وفاكرين انهم شركه كبيره، بس الاوفر كان صغير قوي والمسج كانت ملخبطه، ولا هم بريميوم ولا هم ايكونوميكال. قاعدين في منطقه في النص كده انا بسميها الميدل كومفورت سيل زون. الاي كان موجود بس بيشتغل غلط، بوستات حلوه بس الكلام متلخبط خالص، مفيش بيع. قلت لهم جمله واحده بس هي قلبت القعده: انتوا مش محتاجين بادجت، انتوا محتاجين ديسيجن سريع. وبعد جلسه استشاريه واحده وقفنا محتوى الكومفورت اللي كانوا بيعملوه، وحددنا البيرسونا اللي هم فيها واللي المفروض يبيعوا لها، وكتبنا عرض بيع مباشر. رجعنا بعد كده الكول تو اكشنز اللي كانت موجوده ومستخدمه، واستخدمنا الاي عشان نانلايز او نحلل المنافسين مش نقلد المنافسين. والنتيجه الحمد لله ليدز حقيقيه. اول شهر بقى فيه حركه، اول مره الارقام بقت تتكلم. الحقيقه اللي محدش بيحب يسمعها في الخليج هو انه الثبات عمره ما كان امان. فلو انت شغال في الكويت وحاسس ان الشغل ماشي بس انت ولا بتكسب قوي ولا بتخسر قوي، اعرف ان انت في اخطر مرحله. ولو محتاج حد ان هو يبقى معاك ويحرك المايه الراكده والهدوء دوت لخطه، ابعت لي كلمه استشاره تسويقيه، مش عشان نكبر فجاه لكن علشان نمنع الاختفاء ونكبر صح.